السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير وفي احسن حال. ده الفسيخ بتاعنا اللي عملناه في الفيديو اللي فات، وقلت لكم اول ما يستوي هنفتحه مع بعض. شايفين بسم الله ما شاء الله، عايزه اقول لكم طالع معايا زي الزبده، حاجه كده تحفه، زي فسيخ الفسخاني بالظبط. شايفين الجمال والحلاوه. اول حاجه طبعا انا كنت مغلفاه قدامكم، ده التغليفه بتاعته بتاعت الفيديو اللي فات. عايزين تعرفوا بقى الطريقه هسيبها لكم في صندوق الوصف، هو الفيديو قبل ده بالظبط. تمام. زي ما كنت قايله لكم، قلت لكم لو انتوا عايزينه عادي بعد اسبوع، لو انتوا عايزينه متوسط بعد 10 ايام، لو انتوا عايزينه حادق بيبقى 15 يوم. الكلام ده في الصيف بس، لكن في الشتاء بتضاعف المده اللي انا بقولك عليها. تمام كده. عدى عليا 15 يوم، فتحت عليه، هو طلع معايا حادق شويه، بس طبعا عشان سبته مدة اكتر من المدة اللي انا عايزاه. طبعا انا المفروض كنت افتح عليه قبل العيد ب6 ايام، انا فتحت عليه بعد العيد ب6 ايام، فحدق معايا. تمام. فكل ما بتسيبيه فترة طويلة كل ما بيحدق معاكي، فخلوا بالكم من نقطة زي دي. تمام. بس عايزه اقول لكم والله العظيم طلع حلو. هقول لكم برضو المشاكل اللي بتقابلنا. الفسيخ طبعا طالع معايا زي الزبده، طالع معايا حلو قوي، بس هو عيبه ان هو طلع معايا حادق لان سبته اكتر من المده المطلوبه. هقول لكم بقى عملت ايه عشان الفسيخ يبقى الحدقان اللي فيه ده يروح. تمام. لكن هو ما شاء الله طلع معايا حلو قوي. هوريكم برضو واحنا بنفتحه كده، هوريكم اللحم بتاعه شكله ايه. طبعا بقى انا بنضفه الاول، بجرد بقى القشر بتاعه كده من بره وبنضفه. انا طبعا نضفت 3 الاول كده، قلنا نتغدى بيهم، بس لقيته حادق معايا، فالكميه اللي فاضله معايا عشان اتخلص بقى من الحدقان اللي فيه ده ويبقى الحدق بتاعه كويس، جبت كده بوله كبيره فيها ميه، ونقعت الفسيخ بتاعي في الميه لمده 2 2، وبعد كده شطفته. اتخلصت بقى من الملح اللي فيه. شايفين بسم الله ما شاء الله. عايزه اقول لكم طلع زبده معايا. انا كده كده بعد ما طلعت القشر بتاعه من بره خلاص شطفته شطفه كويسه تحت الحنفيه، وبصوا عامل ازاي بسم الله ما شاء الله. شايفين عامل زي الزبده معاكي بالظبط، وشايفين السلسله بتاعته بتطلع بكل سهوله اهو. شايفين؟ عايزه اقول لكم والله طالعه معايا زي الزبده. لو حادق بقى معاكي هتحطي برده في ميه لمده 2 زي ما قلت لكم، وبعد كده بتكيسيه عادي في اكياس وتحطيه في الفريزر. طلعي كيسه كيسه. لو عايزه بقى تنضفيه وتخلي بقى اللحم بتاعه وتحطيه بقى في برطمان ازاز كده في باب التلاجة، بس بتحطي عليه شويه زيت وبتقطعي عليه فلفل وليمون وتسيبيه. برضو ده بيتخلص برضو لو حادق شويه، برضو بيخليه برضو يبقى حدقه كويس معاكي. تمام كده خلاص. نضفته وقطعته كله، بعصر بقى ليمون وبقطع فلفل اخضر كده، وبرده بحط شويه زيت صغيرين، واحط بقى خل زي ما انت عايزه، واقطع بقى فلفل حامي. وزي ما انتوا شايفين الفسيخ بيتكلم عن نفسه، قسما بالله طريقه تحفه وسهله جدا وما فيهاش تعقيد. هتعمليه في البيت بنظافه. ما تعرفيش برضو اللي بره ده بيتعمل ازاي، بيجففوه ازاي. فانت بتعملي كل حاجه في البيت بنظافه، بتاكليها وانت مطمنه. هتاكلوا بقى احلى طبق فسيخ. شايفين زبده؟ يلا بقى يا حبايب قلبي جربوا الطريقه ديت. هسيبها لكم برده في صندوق الوصف، اتفرجوا على الفيديو. ويا رب يكون فيديو النهارده عجبكم. لو عجبكم الفيديو بقى ما تبخلوش عليا باللايك الجميل بتاعكم والاشتراك في القناه، عشان كل ما انزل فيديو يوصلكم كل جديد. اشكركم على المشاهده، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.